السلام عليكم، شلون قلبي؟ وعليكم السلام. حبيبي، على الحولي الشارع السياسي. صار، تدلل، اصعد. صدق. بشر، الشغل بالتك تك شلون وياكم؟ والله شغلنا الحمد لله ماشي، بس اكو شغلات تخرب على شغلنا. وشنو ذن الشغلات اللي مخربات شغلكم؟ شو اسولف لك؟ خاف تزعل اذا احكي لك. لا بالعكس، احسبنا اخوك وسولف لي. شغلنا خرب من ورا الشرطة واهل المرور. لا لا، مستحيل، لا تقنعني ابدا. هسه انت جاي تحكي على الشرطة وابو المرور، هسه انت هذا الصاعد عمره 15 و16 سنة ويفلق بيها. هسه أنا من نحكي هيك ما دافع عن نفسي، بس الشرطي واجبه تجاه الشارع. والله صحيح، والله حقك، انا هسه غلطان من ذبيت اللوم على ابو المرور والشرطي، وفعلا اكو نماذج تعبانة وجاي يعني عشان ما اقول بوجهك سرسره بالشارع ويزابقون ويفحطون ولا الاشارات المرورية بصورة صحيحه، وانا غلطان من ذبيت اللوم عليكم. احنا هذا واجبنا، واكو اشخاص جهل وعقولها ما ناضجة، والموزين عم عزين. ايه صحيح، الموزين عم عالزين، والله كلمتك بمكانها. انت تدري هسه انا واجبي وين؟ بشارع معياش، ولا تشوف اهل العرباين، هذا اللي يشتم، هذا اللي يفشر، ما يقولون يجي ابوي يشوفني، امي تجي تشوفني، واكو نساء من نص السوق ويسوون هيك. والله ما اعرف شو اقول لك، صدق حيرتني، كلامك صحيح. هسه اريد شيء ارد عليك ما اقدر ارد عليك. اعطيك شغله احفظها زين وخليها على بالك، الشارع له ثقافة، الشارع له سياسة، الشارع له قانون، وذني خليهن تركيها بذانك. يلا هسه انا تاخرت وانت تاخرت، على باب الله تيجي تطلع. وصلت هنا، رحم الله والديك. صار. شلون كروتك؟ خليها علينا، هاي ما صار. كم على باب الله؟ هي كروه 2000. وانا اشكرك، اعطيتني كلمات كلش مفيدة وابد ما راح انساها ولا تنشال من بالي. انا كيف اذا كلكم تمشون المسار الصحيح. كلك حكم واقوال. ثمان لا. الله وياك يا عين، الله وياك. الله يرزقك. الله وياك، بالسلامة، الله وياك. ايه اروح للبيت اتغدى وارجع للسوق على باب الله. فالح فالح، واقف واقف. اوه لا هلا ولا مرحبا. كيفك فلوحي؟ خلي له خلق لنا شوية، ثانيا ترى حق الجار على الجار. لكم خليته خليق، خليته جوري، نعلته السلف السلفانه. احكي ايش رايد، رحمه لاهلك. اقول لك فلوحي، اريد اخذك ونروح لهذا والجملة، نجيب كم شغله للبيت. كم حاجة بعد عيني. شوف خليني اقول لك، انت حاسب الكراوه عليكم لو لا؟ كل ما تاجرني وما تعطيني كروه، وتقول لي على ابوي من يجي الدوام ويجي من الدوام وما يعطيني، خليته عليه خبيصه. لا حقك، هالمرة جايب لك فلوس الدين كله، وحتى الكروه مال اليوم جايبها لك. ها. هسه نتوكل. يعني تحكي صدق؟ احكي صدق، نتوكل. يلا اصعد اصعد. يلا. اغراضك نزلت الكلهين وبقى خويا بعدين. نزلت الكلهين وما بقى شيء، توكل بالله بعد ما عندك شيء. شنو راضي؟ اتوكل بالله اشتغل عندك اني؟ وين الكروه؟ وين الدين؟ شنو ها؟ ترى ما يصير يومية هي. لا فلوحي شنو السالفة، طلعت نضحك عليك، بس الفلوس خلصن من جبت الغراض، تنتظر ابوي بعد على ما يجي. من يجي ابوك والله صحيح يعطيني اياهن، ولك انت وابوك تضحكون علي، كذابين، سويتون مضحك، صدق لو قال ابو المثل. فلوحي ايش قال ابو المثل؟ سمعنا بالله خيك. ايش قال ابو المثل؟ عصفور كفل زرزور واثنينهم طيارة.